فوز منتخب المغرب المحلي على جزر القمر في كأس العرب. المنتخب المغربي قدم مباراة تاريخية وأداء رائع، وأكد بأنه المرشح الأقوى للفوز ببطولة كأس العرب، لأنه لديه لاعبين يقدمون مستويات ممتازة. اللي يهمنا برشا peut-être في المجموعة هذه هو منتخب المغرب. سؤال، المنتخب المغربي في المجموعة هذه هل سيجد نفسه في طريق مفتوح في ال poule هذه والا سيجد عدد من الصعوبات؟ إيه، طريق مفتوح اللي ماهيش سهلة معناها المجموعة كما يتصور البعض. منتخب معناها فهمتني عنده برشا معناها فهمتني تاريخ وهو ب génération جديده. ما نساوش اللي كونه اليوم المغرب مطالبه باش ت confirmer رابع العالم، معناها اللي وصلت له في النصف النهائي نتاع كاس العالم. المجموعة كما حكينا عليها الناس كل عديد المرات هي مجموعة متكامله، مجموعة في عديد اللاعبين المخضرمين واللي شاركوا في كاس العالم الاخيره، بالاضافة الى لاعبين جايين من فريق الشباب. معناها مش باش نرجعوا نحكيو على الاسامي الكل، الاسامي اللي عملت صولات وجولات في قطر ورجع مع المنتخب، عنده عديد الحلول خاصه.